السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا الكرام أينما كنتم، ألف تحية. طبعا تحية قلبية وخالصة لكل رجال التعليم. طبعا ديما حنا مع الطلبات ديال المتتبعين، مع ديال الأساتذة ولا ديال الجمهور في أي مواضيع. طبعا الغريب في الأمر هو لما تنتكلموا على العتبة تيشوفوا الأساتذة وتيتفاعلوا بالإيجاب، رغم أننا تنتكلموا على العتبة وتنتكلموا على موضوع رئيسي في التربية أو في قضايا اجتماعية أو في السياسية. علق واحد الأخ شحال هادي تقريبا شي قال لي يا أستاذ خيبتي الظن تتكلم على العتبة، تدير زعما في عنوان العتبة، هو ما تيشوفش الموضوع الرئيسي، وربما تيشوف فيديو غير دقيقة ولا على أي. دابا الإخوان الغريب في الأمر شنو هو؟ حتى البارح ملي تكلمنا على واحد الموضوع أنا غنتكلم عليه، الناس سولوا على العتبة، donc خصني نجاوب ونتفاهم، ما نقولهمش أنا لا راه الموضوع ماشي على العتبة ما خصكمش تسولوني أبدا. حنا خدامين مع الجمهور، الجمهور هو الغاية، هو الأساس، هو الوسيلة، هو الأداة، هو الغاية. تمشوا مع الطلبات، مع الاحتياجات ديال المتتبعين الكرام. البارح سيدي تكلمنا على موضوع تربوي باقي جديد، كتاب ديال لورون الكسندر بابو Ne faites pas d'études supérieures. اذا هنا يشير هنا الى ضرورة استخدام الذكاء الاصطناعي، l'intelligence artificielle. طبعا هنا الموضوع طويل، ولكن شنو فيه استخدام الموازنة، استخدام الى جانب les méthodes classiques، خصنا الذكاء الاصطناعي. على اي البارح تكلمنا عن الموضوع وفصلنا فيه، قريناه وتعبنا، ولكن البارح ما تجاوبوش الاساتذة. هاد الناس شنو هما اللي خرجوا قال لك اودي تدا، حنا دوينا على موضوع تربوي، حنا قرينا كتاب باش نعطوك العصاره، انت ما تجاوبتيش معانا. اذا انت علقت قلت لي وخيبتي الظن والاساتذه. انا استاذ راه ما تحتاجكش انا تشوفني ولا ما تكونش غلط. انا راه 20 عام انا بديت الكتابة، بديت بالصحافه المكتوبة استاذ، انا راه تشافوني المغاربة كاملين يقراو ليا، انا ما نحتاجكش تشوفني. الله يجازيك بخير، وصنف كل عطية. انا ملي تنتكلم انا راه ما تنتكلمش كاستاذ باش تفهم حتى شي حوايج، انا راه تنتكلم ككاتب راي وطني، عندي الصفة، وراه تناقش انا التعليم. راه يلاه مؤخرا وليت نناقش قضايا التعليم حيت الاخوان طلبوني. انا تناقش مواضيع اجتماعية، ظواهر اجتماعية، مواضيع سياسية، ثقافية. الله يجازيك بخير. احنا من درنا لك موضوع تربوي راهيني ما شفتيش. اذا انت ما تتقلبش على الثقافة، انت اذا تتقلب انت غير على، انت دابا غير تحاول ان تصطاد في الماء العاكر. وقلت لك مسالة العنوان ممكن تندير العتبة وموضوع رئيسي باش يشوفونا الناس، من حقي. اش في كاين المشكل؟ في كاين المشكل؟ واش انت بغيتي تشوف الاساسي ولا بغيتي تشوف الهامشي؟ تقول لي العنوان. العنوان صحفي، العنوان ماشي ادبي وفلسفي كيف داكشي تقري انت في القراءة. راه parfois تيكون العنوان لا علاقة له بالمحتوى. هادشي راه قلتو ديما اخوان، ما بقيتش نعاود نكررو. انا خديت قرار لان ما بقيتش غنشرح لحتى شي واحد. TGV راه غادي، ال train راه غادي، حنا ماشي غنتسناو واحد ولا جوج غيعلقوا ما فاهمينش. وغا قبيلة اتصل بي واحد السيد من مكناس على العتبة، حنا غنشرحو، واليوم غندوي على العتبة. حتى انا ما عجبكش شحال ما تشوفناش اخي. ملي بغيت ندير شي موضوع، عندي موضوع اخر وجدتو، والله الا وجدتو موضوع التلاعب بالعقول، هذا كتاب تاعو، وقلت انا علاش غندير هذا الكتاب وما غيشوفوش. وكنت نقرا فيه، حملتو تا هو تنقرا فيه شحال هادي بشوية بشوية. صحابيكم حنا في النهار تنديرو غير الفيديوهات، راه تندير واحد ساعتين تنقراو فيها، وداكشي اللي قرينا راه حنا تنلخصوه. قرينا فصل تنلخصوه، قرينا الفصل الثاني تنلخصوه، وهكذا تنقراو الكتاب فصل فصل بشوية علينا. نقدر انا كتاب نقراه في شهر، في 20 يوم ماشي مشكل، 15 يوم. اما انا كان متوسط راه تقدر تقراها في يومين، الحجم ديالو متوسط. مقال راه غتقراه في 5 دقائق ولا 7 دقائق، مقال فيه 1500 كلمة راه تقراه في 7 دقائق. دابا الاخوان الله يجازيكم بخير، دابا انا خديت قرار ما بقيتش غناقش او نوضح او نبي، انا ما مطلوبش اني نشرح، انا غير من طبعي الوضوح والشفافيه، اما ما عنديش حق انا كاع نقول لك علاش درت العنوان كذا، علاش العنوان، خصني نناقش معاك هادشي خدمتي انا. هذاك العنوان اللي تتكلم عليه انت اللي في القسم ماشي هو العنوان ديال الصحافة والاعلام، هذاك عنوان ادبي ديال حكاية ديال قصة ديال رواية تحليل ديال شي خدمتك انت، هذاك في l'histoire géo في شي لا علاقة له بالاعلام والصحافة. راه قلت لك اودي انا هنا تندوي ماشي كاستاذ، راه ككاتب اخويا، راه استاذ ما كانش غتوصلني لهذا الشيء. والله يجازيك بخير، وحنا غنطوع على هذا الموضوع. وانا d'ailleurs انا قررت ما بقيتش بحال هاد les commentaires ما بقيتش غنقراهم نهائيا، ولا غن supprimer غنحيدو انا كاع. انا غنتفاعل وغنجاوب مع الناس اللي باغي الافادة، باغي l'utilité، باغي الثقافة وباغي يستافدوا. اما اللي باغي غير يبين داك الخبث ديالو وداك الحقد وديك الكراهية، راه قلنا البيض الخامج كاين في، مع احتراماتي هما الغالبية ديال الاساتذة في المستوى، كاين واحد البعض البيض الخامج كيف كاين في جميع، راه حنا دوينا على هادشي، كاين داك المركب نقص. دوري واحد السيد من مكناسه الاخوان، قلت له ودي راه باقي ما نتكهنوش بالعتبه حتى نجمعوا جميع المعطيات والبيانات، وفعلا انا خدام على هادشي. وتا يعلقوا الناس 112 100 وكذا 100. وقال لي واحد الاستاذ الكلام ديالك راه قلنا لكم احنا ملي قلناها لكم ما بقى، قلت لكم اودي راه 116 على ابعد وما غتكونش 116، غير تقدر تنزل حتى 112. ودابا هاد المديريات اللي كاينين الاخوان، بحال دابا هاد السيد اللي اتصل بيا مكناس لقاو 112 في العتبة، واكد الكلام اللي قلنا حنا، ماشي تنبداو نتباهى ولا الناس سبقونا، ماشي دراري صغار، حنا خمسين عرفناها. دابا كل ما تتكلم كل كتبدا يقرا دوك القراءات دوك التاويلات يقول لك هذا راه واعر، اش واعر، راه حنا كاملين ولا 9 شهور الله يرضي عليك استاذ. تتعرفني انت، تتعرفني عمرك ياك جامعني معاك فيديو، تتعرفني، تتعرف اخلاقي، تتعرف عائلتي، تتعرف قيامي، تتعرفني انا كنت غنتوقف. واش تعرف بهم هادي؟ اش تعرفني؟ هذيك 6 دقائق تتصل الدقيقة الاولى العتبة العتبة، راه الناس تيسولوا على العتبة الشريف، ولا الناس وراه الناس يمشيو مع داكشي اللي باغي الجمهور. راه ما يمكنش انا ندير شي حاجة ما باغيناش الناس ما نجاوبوش، نخسر انا الناس. قال لك اودي مكناس العتبة 112، واش قال؟ قال اودي بان الجيل او الاجيال او les promotions ديال الثمانينات هما قلال، لقاو في مكناس 165، بينما la masse كاينه في 90 حتى ل 96. ولكن الاخوان راه يقدروا يكونوا الناس ديال 96 قبال من واحد بدا في 90 او 91 او 92 او 93 وهكذا، رغم ان هذاك سبقوا في الاقدميه، راه الاخر يقدر يسبقوا في الاقدميه في السلم. الله يجازيكم بخير، هادشي اللي قال هو. انا غنزيدك واحد القضية يا استاذ، هذا تنشكرو بعد، راه من مكناس مسكين معلق، سلمنا على مكناس وسلم لينا على ديك المدينة العتيقة ديالكم تبارك الله، وداك الموروث الثقافي. راه مشيت انا مكناس وشفتو. اللي غنزيدك استاذ، راك كينحسبوا الناس دابا، راه باقي المديريات باقي ما كلهم، راه اش قلنا راه باقي ما استوفيناش جميع المعطيات. لقاو عاوتاني بين 116 وكاين مديريات لقاو 109. اذا entre بين نحصروها بحال الرياضيات يقول لك محصور بين، محصور بين 109 و 116، تيقول لك راه 112 113 114 115، ما حتى واحد ما قال 115. هادشي اللي تقالت 116 كاينه، وتقالت 114 و 113 و 112 و 111 و 110 و 109 pour l'instant. وحنا قلنا الاخوان بان الله يحسن العوان كاين اللي باغي يعرف هاد العتبة، علاش؟ باغي يدوز، باغي يترقى، باغي يستافد ماديا، باغي يترقى اداريا واجتماعيا، من حقه تيسول، ما نجاوبهمش. بحال واحد قال لي يا استاذ حنا المواضيع الثقافية ما عندنا ليها جهد. بحال هكا قال لي البارح، اقسم لكم بالله الا قال لي البارح وعجبني. قال لي السي بومدين انت تتبغي تجتهد وتعطينا وداك الشيء، ولكن للاسف حنا هاد الشيء ما هو ثقافي ما عندناش ليه. شو الشيء يقصد هو؟ واش ما عندنا ماشي ما تيفهمش، او واش ما مأهلش نفسيا، واش راسو عامر، واش بالمشاكل. تقول يا السي بومدين دير لنا شي حويجات زوينين، ولكن راه ما تنقدروش نسايرو معاك. بحال هكا واحد طرف ليا ما كاين حتى مشكل، فيها فما فيها حتى مشكل. ولكن ما تقوليش العنوان، تقول لي تشدني بهاد. انت ما شتيش موضوع، عطيناك موضوع راهيني. لورون الكسندر بابو هذا راه كان وزير، ومازال غناقشوا هاد وهذا هو تاع التعليم العالي، بانه pas la peine دابا الانسان باش يقرا l'histoire ولا يقرا الجيو ولا. دابا نرجعوا هذا الموضوع، غادي نرجعوا ليه بالتفصيل. ووجدنا موضوع اخر خطير، التلاعب بالعقول، ولكن قلت انا ماشي وقته. اذا الاخوان اللي بغى يسول على شي حاجة في العتبة مرحبا. انا بومهدي، انا خدام مع الاساتذه، انا ما خدامش مع استاذ غيبدا يفهم عليا او جوج الاساتذه. حتى ما نحتاجش لكم انا تشوفوني، تكونوا حتى 20 استاذ، حتى 40، حتى 100، حتى 1000. انا مع الناس الايجابيين، الناس اللي عندهم واحد الاتزان نفسي وجيو تعرفوا اش تيقولوا، تيبداو يجرحوا في الناس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.